ها ولا راه جاي عندي. السلام ورحمة الله. هو لاباس؟ اه هو نصور فيها، هو نصور فيها. ها النار تشعل هنا، النار تنشعل هنا، النار. ها هو parce que خاطر فات شعلتوها هنا ورحتوا خليتو الجمر، وانا طفيته وعيطت pompiers وخليته بلعتو عليهم، ما خليتوش يدخلوا. انا l'essentiel ندير live خويا. جبت خاطر اللي فات الوالي وما كنتش بغيت ندعر وما كنتش بغيت نحشمو كاع. وهذه الغابة انا كبرت فيها صاحبي، انا هنا بالقايد، انتم تخدموا غير تخدموا وصاي تروحوا باش تشعل النار خويا وتروح تخليها. ما تقوليش projet خويا، انا كابرين هنا صاحبي، تهضرش معايا كيما ما تقوليش projet، النار ما تشعلش هنا صاحبي. وهذا ال message غادي يوصل للوالي، راني زيد partager partager خوتي اللي يفتح عليكم، parce que هذا بوزيان ما راش باغي يحشم، وانا هضرت معاه شحال من خطره ما بغاش يحشم كاع. والنار كون خطرت نشعل، كون خطرت نشعل، صاي بزاف مربتوها. هذيك النار قد راكم تشوفوا خوتي. يا projet هذا محمد. ما تهضرش معايا كيما projet، راني خدام عمرك. راك خدام عليك خايف. انا اللي داير live تاعي وتخدم خدمتك وانا ندير خدمتي صاحبي. السلام عليكم نيشان، هذه هي. روح خويا الله يعاونك، انا تخدم خدمتك وانا ندير فيديو تاعي، الله يعاونك خويا. شوف شكون اللي غادي يغلب من بعد، شكون اللي غادي ينتصر. ها يلا خوتي، السلام ورحمة الله. ها على نصور وانت عليك تحرق، معليش سقسيك عليك تحرق. انا شكون؟ انا ولد بالجايد صاحبي، ولا ولد الغابة نلعب بالجايد هذه. شوفوا خوتي، شوفوا والله، وقال لي عليك تصور، راكم تشوفوا على ني نصور، راكم تشوفوا. قول هذه ماشي كارثة، ما يقوليش عليك تصور، بصح من عارفها كارثة راه يقول عليك تصور. ها يلا.